جينا انتخبناها والحمد لله، واجب وطني لازم نأديوه، وهذه الديمقراطية سبحان الله العظيم. ها من أجل الوطن لازم الناس ما لقاوهاش هذه الديمقراطية هذه راهي قازوله، بصح حنا الحمد لله الحمد لله كلش libre، و surtout la jeunesse، beaucoup plus la jeunesse لازم يجيو يفوتيو، هذا هو الواجب تاعنا حنا. واجب وطني لازم الواحد يدير الواجب تاعو وما يحبش يطلع في امور اللي خاطيته، ولازم ننتخبوا، وراهو الانسان حر يحب كما ينتخب، المهم يجي للصندوق ويحط الورقة تاعو، هذه هي واجب وطني ما فيها لا انتخاب لا رينديت. أوراس تي في، حيث يتجلى الخبر بكل تفاصيله.